أصدقائي السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في القناة ديالي. اليوم غادي ندير جوج ديال التمارين وغادي نعطي الحل ديالهم بطبيعة الحال في الدرس ديال المجموعات لي زونسومبل اللي كيخص الناس ديال اولى بكالوريا. اليوم ولأول مرة غادي ندير تمرين ونعطي الحل ديالو بالفرنسي، لانني كنت موالفه ندير سواء التمارين بالعربيه سواء كندير بالفرنسي والعربيه. اليوم التمرين غادي يكون كامل بالفرنسي. علاش؟ لان هناك بعض التلاميذ اللي كيقراو بالفرنسيه، ولكن هادشي ما كيمنعش ان التلاميذ الاخرين اللي كيقراو بالعربيه انهم يتفرجوا في هذا الفيديو. علاش؟ لانهم ابخي الباك غادي يضطروا يقراو بالفرنسي، دونك خاصهم يتدربوا من دابا. اذا باش بلا ما نطول عليكم ندوزو ديريكتومون نشوفوا التمرين شنو كيقول. exercice 1 écrire en extension les ensembles suivants. عندنا l'ensemble A، عندنا l'ensemble B، عندنا l'ensemble C، عندنا l'ensemble عندنا l'ensemble الاخيره. دونك شنو كيقولوا لنا هنا؟ خاصنا نكتبوا هاد لي زونسامبل اون اكستنسيون. دونك باش نفهموا اش كتعني ليكريتور اون اكستنسيون غادي نشوفوا هنايا شنو هي لا ديفينيسيون ديال اون اكستنسيون اي اون كومبريهنسيون. بون شنو هي غادي نهضر لكم جوست على اون اكستنسيون لان التمرين كيطلب منا نكتبوا لي زونسومبل اون اكستنسيون. كومبريهنسيون ما مطلوباش. Donc, un ensemble peut être défini en extension, c'est-à-dire en donnant la liste de ses éléments entre accolades. Les accolades هما هاد الرموز هادو. فوالا بالعربيه جو بونس سميتهم اللامه ولا مع الماله، ما بقيتش عاقله اكزاكتومون شنو سميتهم بالعربيه. اللي عارف الجواب الصحيح يكتبوا لي في لي كومونتير. Voilà, c'est-à-dire نكتبوا l'ensemble E par exemple. كنكتبوا هاد لي زاكولاد وكنديروا وسط منهم à l'intérieur كنديروا les éléments ديال l'ensemble. مثلا هنايا juste un exemple، les éléments ديال l'ensemble E هما A B N و P. d'accord. إذا ندوزو دابا la solution. donc اللي مطلوب منا مثلا pour l'ensemble A هو اننا نقلبوا على لي زيليمون ديالها. فوالا لي زيليمون ديالها باش نكتبوهم à l'intérieur des accolades. دونك كيف ما كتشوفوا معايا هنايا عندنا n appartient à z، وعندنا هنايا -5 sur 2 inférieur ou égal à n inférieur ou égal à n au carré inférieur ou égal à 3 sur 2. Donc la solution, شنو كتبت فيها؟ Les nombres relatifs compris entre -5 sur 2 et 3 sur 2 sont -2, -1, 0 et 1. علاش؟ لأن شنو هي -5 sur 2؟ هي -2,5. وشنو هي 3 sur 2؟ هي 1,5. إلا بغينا نعرفو لي نومبر غولاتيف لي ما بين -2,5 و 1,5 هما هادو. عندنا 4، عندنا -2 كتجي من وراها -1 كتجي من وراها 0 وكتجي من وراها 1 ولا 1 بالفرنسي. هادو غادي نديرو ليهم غادي نردوهم او كاري باش نعرفوا واش الا رديناهم او كاري غادي يجيو ما بين -5 sur 2 و 3 sur 2. كونسيرن نبداو ب -2 كاري هي 4. عندنا 4 supérieur strictement à 3 sur 2، دونك ما حققهاش لينا. داكوغ. -1 au carré égale à 1، عندنا 1 effectivement ما بين -5 sur 2 ou 3 sur 2. 0 au carré égale à 0،
0 effectivement ما بين moins 5 sur 2 et 3 sur 2. Et finalement 1 au carré كتعطينا واحد donc واحد راه effectivement ما بين moins 5 sur 2 ou 3 sur 2. إذا les éléments اللي كيحققوا لنا هاد الشيء qui appartiennent à Z هما moins 1 0 1. Donc عندنا 3 éléments. moins 2 لا لأن moins 2 au carré égale à 4 و 4 كبيرة على 3 على 2. دابا ندوزو l'ensemble B. Voilà, qu'est-ce qu'on a? عندنا X appartient à R. وعندنا هنايا كيف ما كتشوفوا معايا l'équation. X au carré plus X plus 1 égale à 0. Donc باش نعرفوا les éléments ديال B خاصنا نحلو هاد l'équation هادي. باش نحلوها لاننا كنقلبوا على X دونك باش نحلوها غنستعملوا الدلتا سي فاسيل. دلتا الى حسبناها غادي نلقاو moins 3 اللي هي inférieure à 0. دونك هنايا فوالا شنو كتبت résolution de l'équation x au carré plus x plus 1 égale à 0 dans R. On a هنايا delta égale à moins 3 inférieur à 0. Donc B égale à l'ensemble vide. لأن l'équation ما كتقبلش شي حل في l'ensemble R. دابا ندوزو في ساع l'ensemble C. قلنا كيف ما كتشوفوا عندنا K appartient à Z وعندنا هنايا la valeur absolue ديال K plus 1 inférieure ou égale à 2. هنايا خصنا نعرفوا les éléments ديال C. دونك خاصنا نقلبوا على K tout simplement. باش نلقاو K فوالا كيف ما كتشوفوا فوالا شنو كتبت K appartient à C équivaut à K appartient à Z et la valeur absolue de K plus 1 inférieure ou égale à 2. هاد la valeur absolue inférieure etc. نقدروا نكتبوها على هاد الشكل هذا. فوالا نحيدو هذيك la valeur absolue ولكن هنايا غادي تكون supérieur ou égal à moins 2 وهنايا inférieur ou égal à 2. d'accord. باش نلقاو K غادي نقصوا واحد moins 2 moins 1 هي moins 3. هنايا غادي تبقى K إلا حيدنا الواحد 2 moins 1 هي 1. donc K supérieur ou égal à moins 3 ou inférieur ou égal à 1. puisque K appartient à Z خاصنا نشوفوا les éléments اللي كينتميو للمجموعه ديال Z واللي ما بين moins 3 و 1. اول élément بعدا هو moins 3 لان علاش لان عندنا K supérieur ou égal. d'accord. كو كانت عندنا مثلا supposons عندنا K supérieur strictement à 3 à moins 3 ما غاديش تدخل. d'accord. ولكن هنا عندنا supérieur ou égal à moins 3 كتجي من وراها moins 2 كتجي من وراها moins 1 كتجي من وراها 0 وعندنا 1 اللي كيف ما شرحت لكم دابا لان inférieur ou égal à 1. voilà la solution. دابا ندوزو للمجموعه الاخيره